بس بدي اشكي وابكي وعلي صوتي وقول انا سوري وإلي الفخر. يا أيها البشر، يا أيها البشر، روحوا اسألوا عني وعن الشعب السوري. نحن السوريين لإلنا العنوان ومعروفين مين نحن. لك نحن أهل الكرم وأهل الجود وأهل الشجاعة والأبطال. نحن السوريين إلنا تاريخ ما حدا بينساه، إلنا تاريخ الدول كلها ما لنا إياه. روحوا اسألوا واسألوا ودستروا واسألوا مين هن السوريين، بيقولولكن. يا زمن احكي، يا زمن احكي وقول مين نحنا، قول مين السوريين. قلنا نحنا أهل الكرامة والرجولة والجود. نحنا يا سوريا، يا أمي، يا أبوي، يا أختي، يا خيي، راجعينك والله لعمرك بيت بيت، ايدي بايدك، ايدي بايدك يا اخي السوري. بدنا نرجع لبلدنا، ما نخلي الغريب يفوت يعمره. نحن السوريين، نحن فايتين عليك يا سوريا، لعمرك بيت بيت، حارة حارة، شارع شارع، منطقة منطقة، بلد بلد، محافظة محافظة، ضيعة ضيعة، قرية قرية، حي حي. انت ام الشجاعة يا بلدنا، يا حنونة علينا سوريا، سوريا بلدنا الحنونة.